الله الله يا اختي على التسنيكه. حتى اليوم صباحه منوره، ما عرفتش علاش عاجبني راسي. صباح النور، صباح الخير، صباح الفن، صباح الغزالات اللي كيشوفوني في هاد les stories هادو. كي صبحتوا؟ كلشي بخير؟ كلشي هو هذاك؟ كي دايز نهاركم؟ انا الحمد لله دايز على خير، بادي على خير الحمد لله. عرفتوا شنو؟ فقت الصباح قلت شوفي رانيا، normalement انا كيفاش كنت كنبدا صباحي؟ كنفيق الصباح، كنلبس يانيت، كنفطرو، كنديه l'école. ولكن هاد المرة هادي قلت اش غندير؟ ما غنفطر ما حتى شي حاجه، غادي ندوزو نيشان l'école وديك الساعة نمشي نتريني، حتى الجو كيحمق. عرفتوا انا الجو ديال الشتا كيحمقني بزاف. المهم يا ربي ما يضربنيش البرد، حيت راه ما نشفت شعري مزيان. نتوما راه غير نشفت نشيفه وصافي. نمشي دابا للدار نفطر، نرتاح شي شويه، عاد نخرج نمشي نجيب يانيس. المهم صراحة احسن حاجة هي تبدا نهارك ب sport، كتحس براسك بحال الريشه. ولكن عرفتو واخا هكاك حسيت بشوية السخفه حيت ما فاطراش. موالفه كنفطر في الدار عاد كنمشي la salle. هاد المرة ما فطرتش. اكثرية ديال الناس كنشوفهم كيمشيو la salle الصباح ما كيكونوا ما فاطرين ما حتى شي حاجه. العكس ديالي، انا مشيت اليوم ما فطراش، حسيت بالسخفه. ولكن كنظن من كيمشيو la salle كياخذوا داك الواي. بنات، هاد القضية واش كاينه ولا ما كايناش؟ اما انا صراحة ما كنبغيش ناخذ داكشي حيت ما كنفهمش فيه. من الناس زعما اللي كياخذوه زعما صراحة كيكون عندهم واحد l'énergie زوينة في la salle. حتى واحد السخفه كانت فيا قبل ما نفطر، ما نقولش لكم. دابا عاد كنحس براسي راني عاوتاني مرة اخرى. شفتوا الماكلة شحال شي حاجة مهمه. المهم غادي ندير معكم واحد le partage زوين ومن القلب. شوفوا، انا صراحة كما راكم عارفين عليا في ال social media ما عنديش بزاف ديال الصحابات، قليل صحاباتي، محسوبين على رؤوس الاصبع. la plupart ديال الناس كتكون معرفه، ولكن كيعجبني الحال من كنتلاقى الناس اللي كانوا قراو معايا، الناس مثلا اللي كانت تلاقاتني بهم شي وقت ومده. المهم surtout البنات اللي كيكونوا قراو معايا، كيعجبني الحال من كنتلاقى بهم وكنتفكر دوك الايام ديال زمان، يا زمان كانت رانيا باقا براهيشه. وهذه تقريبا une semaine جات عندي واحد البنيته اللي الله يعمرها دار، كانت دوزت معايا ال permis وقالت لي راه بديت واحد le nouveau projet، واحد small business ديال les accessoires، وبغيتك، انا عارفه كرانيا عندك المصداقية وعندك الناس ديالك كيحماقوا عليك وكيثيقوا فيك، بغيتك ت partager معاهم هاد les accessoires هادو. اول حاجه هاد البنيته انا كنعرفها متيوله وغزاله وثقه وداكشي، عارفاها الا دارت شي حاجة غادي دير شي حاجة في المستوى. هاد les accessoires هادو des accessoires inoxydables، ما كيكحالو ما كيبياضو ما حتى شي حاجه، على ضمانتي. وشوفوا، ما كايناش شي مرا ولا شي بنت على وجه الكره الارضية ما كتحمقش على les bijoux، ما كتحمقش على les accessoires. حنا العيالات ما كتكمل اللبسه ديالنا ولا ما كتكمل الاناقة ديالنا حتى كنكونوا دايرين les accessoires. بالنسبة هاد la page هادي بعد عجبتني اول حاجة السمية ديالها، لبانه اكسسوار. او شحال زوينة هاد لبانه هادي. عرفتي كون ولدت بنيته كون سميتها لبانه، ما عرفتش علاش كتعجبني هاد السمية هادي. المهم انا البنات بغيتكم تشجعوها. اول حاجة تدخلوا، الا ما كنتوش غتاخذوا من عندها ديروا لها abonner، شجعوها باش تكمل. اول حاجة غادي نشاركها معكم هو اختي هاد الزاز. شوفوا لي شحال كيحمق، ولا ماشي ذهب؟ ما كيبانش نهائيا. حتى داك الصفوريه ديالو زوينه، ماشي داك الصفوريه اللي كتكون باهته ولا كتبان بحال فيها واحد الحموريه خايبه، بالعكس. المهم انا قيست لكم باش تعرفوا راسكم عزاز. اول حاجة غنبداو ب les boucles. شوفوا شحال كيحمقوا، شحال cute، شحال زوينين. انا راه شحال هادي ما درت les boucles، داكشي اش يبانوا لكم وديناتي حومر. شوفوا البنات شحال كيحمقوا. شوفوا، الا بغيتو شي ensemble اللي يكون en même temps خفيف، في نفس الوقيته يكون عاطي العين، ننصحكم البنات بهذا. شوفوا لي اختي السنيسله، ها انتم شوف كيفاش كتجي في العنيق. خويتم، شوفوا شحال cute. بعدا راه جابت لي القياس ديال، واللي عجبني في les modèles اللي عندها ما مثليينش، ما كتلقاوهمش بزاف مثليين في ال plaqué or، بالعكس des modèles اللي زوينين كاينين في الذهب. شفتوا البنات شحال كتحمق هادي؟ شوفوا لي البنات السنيسله ديال le bracelet اللي وريتكم قبيله، شوفوا شحال كتحمق، فنه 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 فنه. والبنات اخر موديل غادي نشاركو معكم هذا البنات، هذا داير ال buzz، بعدا داير ال buzz بزاف في الذهب. كلشي خدا هذا الموديل هذا، لا بدوك السنيسلات ديال العنيق اللي كيكونوا كيجيو غلاضين، لا في les bracelets. شوفوا البنات كيفاش كيجي هذا عاوتاني صحيح. حتى ملي كنت باغا نحلو تحل ليا بزز، كنت باغا نديرها لكم غير البنات لقيتها مشبكه ليا من الفوق. ايوا ما نقولش لكم خاصها الخاطر باش تحليها، اما نديرها لكم باش نوريها لكم. شوفوا البنات، عندها بزاف ديال les modèles في la page، راه ماشي غير هادو اللي وريتكم انا، وكل مرة راه كتجيب arrivage اللي جديد وكدير. Livraison في المغرب كامل، فيما كنتو تقدروا تقداو من عندها. المهم بنات، الا عجبتكم شي حاجة خذوها بعيناتكم مغمضين، والله الا الزازه. اختي شوفي لي انا بعدا هادو غادي نخليهم في يدي، ما غاديش نحيدهم ديال صبعي كيف ما هو. كاين معاه le bracelet، هذا هو le bracelet البنات. شفتوا le bracelet كيفاش داير؟ كيحمق البنات، صحاحين، ما كيتعوجوش بالزربه، وكما قلت لكم la couleur ديالهم زوينه، كتبان بحال الذهب. شوفوا لي البنات la gourmette معايا، درتها مع هذا الخويتم هذا. شوفوا لي شحال كيحمق، فنيون الخويتم، فنيون البنات. ها نتوما هذا بعدا انا حمقني. شوفوا لي عاوتاني هذا، شفتوا البنات الصفوريه ديالهم شحال زوينه، كيبريو وفي نفس الوقيته راه كيبانوا بحال داير الذهب. ثاني موديل البنات هي هاد la gourmette هادي، شوفوا شحال فنه، شحال كتحمق، شحال cute. انا بعدا راني حمقت على les accessoires ديالها. شوفوا، راني قلت ليها بغيت على ذوقك، على ذوقك. شوفوا نقرب لكم البنات، شوفوا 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 ليا، انا درت لكم ال focus غير عليها هي. شوفوا شحال كتحمق. شوفوا ليا البنات عاوتاني هاد ال gourmette هادي شحال كتحمق. شوفوا ليا اختي الزاز، انا عجباتني حتى هادي، نقدر نديرها كل نهار حيت vraiment زوينة وخفيفه، qualité ديالهم واللي عجبني. البنات ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، الشتيوه عندنا في قنيطره، يا ربي دومها. عرفتوا البنات هاد الشتيوه هادي توحشناها، والله الا توحشناها ومحتاجين ليها. عرفتوا دابا انا غادا نجيب يانيس وهبطت لقيت هاد الشتيوه هادي، فرحت، قلت الله الحمد لله، الله يرحمنا، الله يرحمنا والله يعطيها لينا يا ربي على قد النفع. قولوا امين يا ربي. في جميع المدن المغربية يا ربي بغينا شتيوه.